السلام عليكم، مرحبا بكم في مطبخ ام صالحات اللي نجيب لكم واحد الوصفه هايله وهي كيكه سهله بسيطه. يعني ما كنتش راح نحطها في لا فيديو، بصح قلت معليش يعني حاجه بسيطه نقسموها مع خياتي اللي تعرفها، نذكروها مع بعضنا بحول الله. وهي كيكه بشوكولا، يعني بلا شوكولا، بواحد الطريقه جد بسيطه. واش نحتاج في هذه الكيكه؟ عندي هنا كاس تاع السكر، كاس تاع الحليب، كاس تاع الزيت، 3 بيضات، زوج لافيغ، عندي لافاني، وعندي لو زيت تاع البرتقال ولا تاع اللي عندكم تاع الليمون، وعندي هنا زوج كيسان وربع تاع الفرينه. نبدا على بركه الله. ناخذ الاناء اللي حنخدم فيه، ندير البيض تاعي. بسم الله. نحط الحبه الاولى، حبه ثانيه، والحبه الثالثه. نحط معها لافاني ولوزاز تاع التشينا. كما سبقت قلت لكم عندكم لوزاز تاع القارص، ديروا تاع القارص. ونحط الكاس تاعي تاع السكر، ونبدا نخفق فيه حتى يولي لونه ابيض. نبدا بسرعه قليله ومن بعد بسرعه عاليه، هاهي حتى يرجع لي ابيض، ونرجع لكم بحول الله. وكيفاش رجع اللون ديالو ابيض، دوك واش نزيد الزيت تدريجيا ونخفق. بعد ما كملت الحليب الزيت تاعي، دوك نحط الحليب تاعي. هاوليك ضربه واحده، هاوليك نخفق واحده ولا اثنين. ودوك اخر حاجه نحكم الصفايه تاعي، ونبدا ندير في الفرينه تدريجيا. لازم نصفيوها، هاوليك نصفي الفرينه ديالي مع زوج لاليفيغ، يعني كل وحده 10 غرام. هاوليك ندير الاولى، نصفيوها خير، ونزيد الثانيه. يعني يجينا واحد الكيك خفيف بزاف. اللي ما عندهاش يعني الباطاط تقدر دير بالفوي، بصح تخفق يعني واحد 10 دقائق، تعيديها شويه بصح تكون ها النتيجه ما شاء الله. نكمل الفرينه ديالي كامل بهذه الطريقه. هاذيك نحطها دفعه واحده، نغربلها. حطيت الفرينه ديالي ولا ليفيغ، دوك ندير يعني دوره ولا اثنين. هاوليك القوام تاع الكيك تاعنا، شوفوا كيفاش جا خفيف، يعني ما شاء الله. حتى اللون ديالو تحول الى ابيض. واش ندير؟ انا جبت سنيوه، نحكم السنيوه ديالي، درت لها شويه زيت ودرت لها الفرينه. نحط الخليط ديالي كما راكم تشوفوا، لازم تطلعوا باش ما يخليناش الهواء. نخبط السنيوه تاعنا، شعلت الفرانه تاعي كي كنت نخدم، نحطها طيب. كي طيب نرجعوا مع بعضنا بحول الله. انا الكيكه تاعي راهي قريبه طيب. واش نحتاج في هذا الكلاصاج؟ عندي هنايا كاس تاع الحليب، انا درت فنجان هذا تاع القهوه، عندي فنجان تاع الكاكاو، نزيد فنجان تاع الزيت، هاوليك تاع الزيت، ونزيد اخر حاجه فنجان تاع السكر. هاوليك كيسير بنفس الكاس اللي درت فيه الكاكاو، ندير فيه السكر. هاوليك نحي كامل كاين في الكاس تاعي، نحطهم فوق النار. كي يبداو يغليو نرجعوا بحول الله. الكيكه بعد ما طابت لي، هذيك الشوكولا تاعنا ولا الكلاصاج تاعنا، شوفوا كيفاش جا. كي بدا يغلي لي زدت له واحد دقيقه ولا دقيقتين. دوك واش ندير؟ نفرغ فوق الكيكه تاعنا بهذه الطريقه. هاوليك شوفوا يعني كانها يعني شوكولا تاع الصح. نفرغها كامل، نساويها، نخليها تنشف، ومن بعد زينوها يعني كيما تحبوا. نحطها لكم في صحن التقديم بحول الله، نخلوها حتى تنشف يعني وتبرد تماما باش نقطعوها. الكيكه تاعنا بعد ما حطيتها يعني نشفت لي، هذيك الشيكولا اللي بقات درت بها خطوط من فوق. شوفوا كيف جات هاينه يعني وخفيفه ما شاء الله، يوميه. شوفوا شحال جات طيبه، الله الله. وهذاك شوفوا يعني، وريحه هاوليك ريحه البرتقال فيها جات تشهي. يعني كيكه يوميه تقدري تقدميها لضيافك لوليداتك وقت العصر. اتمنى تجربوها لوليداتكم حبيباتي. ما تنساوش ديروا لي جيم وتابعوا القناه، تفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. والى وصفه اخرى باذن الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.